لا خمسة.
ما شاء الله ما شاء الله. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله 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 الله. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر الله. وأولئك هم المفلحون. الله الله ما شاء الله. ولا تكونوا كالذين تفرقوا ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. الله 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 الله. وأولئك لهم عذاب عظيم. الله الله. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. اللهم فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم اللهم بيض وجهي ولا تبيض فذوقوا وجهي. العذاب بما كنتم تكفرون. الله الله. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. الله الله. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق يا شب شب شب. وما الله يريد ظلما للعالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. الله. صدق الله ما
شاء الله ما شاء الله.